أسعد الله يومكم. أقرأ قصيدتي على أجنحة آذار. على أجنحة آذار، سواء سافرت في ذاتك أو ارتحلت إلى كل الأمصار، فشعري دائما يلاحقك، ماض معك يهدهد روحك خوفا عليها من الانهيار. ومشاعري قد تسللت خفية عبر مزلاج وضع على باب قلبك، متغلغلة فيك تحوك بحروف قرمزية رداء قصيد جف مداد دواته، متعبة كلماته من طول الانتظار. فتوهج في الشوق الذي أعادني مع ابتسامة الفجر، أفك خيوط ألغاز ومعان وشكوك، جملة سلمتها للصدف لتغزلها بمغازل الأقدار. جملة سلمتها للصدف لتغزلها بمغازل الأقدار، وقلبي في العراء مكسو بالقلق، محشو بالضجر، علقته على مشجب هواك مثل راية الفراغ الذي بعثرته رياح هجرك، فاختفى بعيدا عن الأبصار، كما اختفيت يوما عني وتركتني أحتضر في قبو الذكريات، لا أتذكر سوى ظل من ناداني، لا أتذكر سوى ظل من ذاتي وأنفاسي المرتعشة تحت زلازل الإعصار. أضفر وحدي عبثا جدائل دموعي، أرتقها عبثا، أسد آخر الغرزات بطلاء الصمت، أطلي بحيرة أصوات جن يقبع بداخلي غاضبا مني، أمشي بعزيمة وبإصرار وراء ظلك في دروب الأشواك كالبحر، أبتلع كالمسافات أوجاع غيابك، أزحف بجيوش الأمل دافعا جدار الألم إلى الخلف، مرتقبا مجيء عبيرك على أجنحة آذار، الذي يشرع نوافذ قلبي بخبطات الهزار، فيرتوي حزني من حوض عينيك، ويخمد لهيب الجمار الذي نثرته علي، فأوقعني في قبضة عشق كنت قد حلمت أن أحترق به، ولو وهما أهيم في واحات الحلم، أتحاور معك بلغة الأحلام طيلة النهار، أحتسي من قدح الأيام، مفضلا في رشفات طويلة خمر الذكرى، فأثمل في غسق نيسان بإكسير ينسيني نسيانا لا نهائي، تعب من أنه كان نسيانا، فتطوى صفحات كتاب مملوء بالأعذار. شكرا على حسن الإصغاء والتتبع.